ولبسات لك المراة ال caleçon ديالك ما تحسبهاش. فيتامين. فاطمة. مين فاطمة؟ مين فاطمة؟ مين فاطمة؟ حاليا الاب ديالي تشافى، ولكن خصوصا من الهضرة ديال الطبيب. قال لك با تشافى، باك ما عمرو ما يتشافى، ما حدو والد سرطان بحالك. Hello everybody، السلام عليكم الشباب، لقد عدنا اليكم بعد غياب طويل. الدراري نهضروا على ال plan ديال ال réaction. انا كندير réaction، ولكن بالرجوله هذا المحتوى هذا ممكن نقولوا عليه المحتوى ديال الباردين الكتاف. علاش؟ انت والله ما لبسات لك المراة ال caleçon ديالك ما تحسبهاش. نهار تجيها مسكين، نهار كتجيها تلبس لك وتقول لك راه كيجمعني كيجمعني، كيما تحسب هذيك المراة كاع. فاش من اضافه اللي زدتينا على هذا الفيديو؟ ما زدتينا والو من غير انك بقيتي واقف تمايا جوج كلمات، امجنا الفيديو امجنا شيفو ديك الهضرة، فهمتي؟ انا غادي نقولها لراسي، غادي نتفرج في فيديو غادي نقولها لراسي. و normalement زعما هذا الفيديو الا كان شي واحد غي فهمتي، الا كان شي واحد غياخد عليه à part حنا فهمتي، ما غاديش ندخلو ديك الهضرة ديال واش هذا الفيديو تافه ولا ماشي تافه، هادشي راه باين ديك الهضرة صافي وفتناها. ولينا تنهضروا على ال plan ديال ال réaction. الا كانت vraiment فيسبوك كتخلص على هذا المحتوى هذا فراه مبقى والو، فيديو واحد غيتخلص عليه 100,000 واحد. حنا ما حاقدينش، انما حنا بغينا الابداع فهمتي، ما بغيناش بنادم مسنطح فهمتي، صافي كيسمع صناعة المحتوى. bro انا ما عنديش مشكل مع بنادم فهمتي، انا ما عنديش مشكل مع الشخص، عندي مشكل مع الفكرة. صح. مين فاطمة؟ فيتامين. فاطمة؟ مين فاطمة؟ مين فاطمة؟ مين فاطمة يا اسود الوجه؟ No no ماشي بنحكي فيها كم بعدين. كلمة؟ اثنين. ثاني كلمة؟ سي. فاطمتي. شو؟ مين فاطمتك؟ أربعة فاطمات. شو؟ خلاص خلي واحدة فاطمة. واحدة فاطمة أهون. الاخوان دابا اللي بغيت نقول لكم هو انه الفيديو لما كنتيش غتقدم موراه شي معلومة فهمتي، ولا غادي تعطي ال POV ديالك تهضر بطلاقه ولا spontané فهمتي، هضر اصلا ماشي بطلاقه، غير خربق نتايا قول هضره لا علاقة. المهم زيد شي اضافه على الفيديو بحال زعما دابا بحال هذا الفيديو الا حيدنا وجهك هنايا مبقيتش كتبان، خصنا نحس باللي راه مبقى الفيديو فقد واحد القيمة اللي كانت عنده فهمتي. يعني انت غادي تكون كتقدم واحد الاضافة للفيديو، ولا كان شي واحد كما قلت في الاول غيتخلص عليه فراه normalement زعما شي مرات هاد حقوق الطبع والنشر ال copyright راه مع انا راه شوف ما حاقدش الدراري فهمتي، ما حاقدش، ولكن ما en même temps انا ضد هاد الفكرة ديال ال réaction. والله انا تندير réaction فهمتي، ولكن راه تنقول لكم الا كنتي كدير réaction خاصك دير réaction بطريقة مزيان. ومازال دابا انا تنقول لكم تنهضر على واحد الصنف، انا ماشي ضد صحاب ال réaction كاملين، انا ضد واحد النوع ديال صحاب ال réaction فهمتي. وهاد النوع كاين بزاف في فيسبوك، اما الدراري ديال اليوتيوب القدام خصوصا فراه فهمتي الناس عارفين المحتوى ديال ال réaction كيفاش كيدار، يعني ضابطين الامور ديالو. ما كاينش اللي كيعرف ليه قدموا ليه نيكس. حاليا الاب ديالي تشافى، ولكن خصوصا من الهضرة ديال الطبيب. قال لك با تشافى، باك ما عمرو ما يتشافى، ما حدو والد سرطان بحالك. ويخرج باك من اكبر نوع تيسالي مع الاخوان هو هاد النوع، ماش قال ما قال والو bro، ما تيفهم لا غير مولينيك bro. راه المحتوى ماشي هو انك تشري شي gamer وميكرو ديال 2000 درهم ولا PC gamer تزوق البيت صافي وتحط ال casque فوق الراس صافي، لا الساط فهمتي. راه لما كنتيش vraiment عندك ما تقول، عندك واحد ال potentiel وقد تقدم واحد الافادة للناس اللي كيتفرجوا فيك، هذاك الشيء راه ما كيعني والو. راه كاينين الناس ما عنده لا setup لا والو، ولكن بنادم عنده ما يقول فهمتي، عنده ما يقول، عنده potentiel، يعني تيهضر تيفيد، كيقيس بنادم وتيفيد بنادم. انا هادشي اللي كيبان لي انايا. وممكن نكون غلط كما كنقول ديما، ممكن نكون صحيح، ولكن هذا هو الاشكال اللي عندي على اصحاب ال réaction ديال فيسبوك. نجلس في الدار يا خويا، نطيب لك، يلبس لك، ادخل الدار نشطح لك، ما عنديش مشكل. انت غا تكلف بالدار وتكلف بيا وتكلف بحياتي. لا انا عندي داري وعندي ترابيتي وعندي salaire وعندي خدامه، علاش نحتاج الراجل؟ لا سيدي انا محتاجاك، انا غنضرب الطم وانت دير اللي بغيتي. نغسل سيدي مولاي رجيلاتو نغسلهم ليه، ما عنديش المشكل. انا عيات. شو دابا تمجنينا الساط، دابا تنبغي ندوي فهمتي، تنلقى ما نقول. بنادم صافي راه هارب ليا صاحبي. خويا اش كدير انت تمايا؟ الراس الوجه ديالك اش كيدير هنا في هاد الفيديو الصاد؟ راه ماشي هذا هو صناعة المحتوى الصاد. راه صناعة المحتوى راه ماشي هو انك تبين وجهك، كلشي عنده وجه فهمتي، راه كلشي عنده وجه. في نظرك دابا انا صعيب عليا انني طوجي بحال هكاك تمايا حدا فيديو ديال واحد خونا تيقول واحد الهضرة اللي على الاقل اخويا هضر بحال هادي، واخا تقول هضره مغلوطة من الاحسن خرج خربق، قول هضره خاريه بحال هادي، قول تخربيقه بحال هادي، ولا تبقى ساكت بحال هكاك. هادشي اللي كاين الاخوان في هاد الفيديو فهمتي. كنتمنى ما نكونش ثقيل عليكم، en même temps كنتمنى تكونوا فاهمين الهضرة ديالي. اكبر مثال زعما الدراري اللي ذكرت كاملين راه ما تنعرف حتى شي واحد فيهم. راه كما قلت لكم راه ما صعيبش عليا انا نحط وجهي حدا فيديو، كاين what the fuck اصاحبي، هادشي ما تيدخليش لعقلي اصاحبي. راه انا كنت غنقدم واحد المحتوى اللي ناضي فهمتي، ماشي ناضي بديك المعنى ديال ناضي ناضي ناضي، انما فهمتي محتوى مقبول وتحاول développer راسك. راه ما كاينش شي واحد اللي كيجي وكيوصل ال top في البلاصة، راه بنادم براسو فهمتي المشية، بنادم براسو ما جاش وقف كيتمشى على رجليه، راه ولا كبار ولا تيحبو فهمتي، تيوقفو يطيح voilà وكيتمشى وكذا وكيجري وهكذا تستمر الحياة فهمتي. كنتي كدير هاد الطريقة une fois تولف على الكاميرا وكذا، حاول فهمتي تناقش مواضيع تهضر فهمتي. راه حيتاش الناس ماشي جاو يتفرجوا في داك الفيديو حيتاش بغاو يشوفوا معاك الفيديو، هما راه جاو يتفرجوا في ال réaction ديالك كيفاش غترياكتي على داك الفيديو، ماشي جاو باش يشوفوا انت باش يشوفوا معاك داك الفيديو. Normalement الا كنت باغي نشوف الفيديو غادي نمشي نتفرج في الفيديو ديالك، ما عندي ما ندير بوجهك. هادشي اللي كاين الدراري في الفيديو. وفي الاخر اللي عجبو الفيديو كما كنقول لكم يحط like، اللي ما عجبوش يحط dislike. اصلا حنا راه غير مطلعينها، واصلا الا تفرج شي واحد ما تفرجت راه هانيه فهمتي. وهادشي اللي كاين. وديما الدراري فهمتي الا عجباتك الهضرة ديالنا كنتمنى دير معاك واحد subscribe، يلا 35 subscribe فهمتي. عرفتي هاد البدايات هادو، عرفتي فاش كتدخل هكا باش تشيكي la chaîne ديالك كتلقى غير واحد abonné زاد، عرفتي راه واحد الفرحة راه ما يمكنش الصاط. هداكشي الدراري علاش قال لي ما تفرحش خوك بواحد abonné وواحد like، اما commentaire فراه ما غاديش نقولو حيتاش ما غاديش ديرو. هادشي اللي كاين الدراري و peace.